ثم رفس عمر فاطمة عليه السلام، ثم رفع السيف وهو في غمده فوجأ به جنبها، ورفع الصوت فضرب به ذراعها، ثم ضربها بالصوت على عضدها، ثم أخذ من خالد بن الوليد سيفا فجعل يضرب على كتفها، ثم ضرب المغيرة بن شعبة فاطمة حتى أدماها، ثم سل خالد بن الوليد السيف ليضرب فاطمة، ثم لكزها قنفذ بنعل السيف بأمر عمر، ثم ضرب قنفذ بالصوت على ظهرها وجنبها إلى أن أنهكها وأثر في جسمها الشريف. لاحظوا هذا التعبير: ثم ضرب عمر بطن فاطمة حتى ألقت الجنين من بطنها، وكان يصيح: احرقوا دارها بمن فيها. وقالت السيدة المظلومة: أخذ عمر السوط من يد قنفذ مولى أبي بكر فضرب به عضدي، فالتوى السوط على عضدي حتى صار كالدملج، وركل الباب برجله فرده علي وأنا حامل، فسقطت لوجهي والنار تسعر وتسفع وجهي، فضربني بيده حتى انتثر قرطي من أذني، وجاءني المخاض فأسقطت محسنا قتيلا بغير جرم. في هذه الواقعة والأحداث وقفات تستدعي التأمل. هل سمعتم أنتم في تاريخ البشرية هكذا تحاشد من أجلاف غلاظ على امرأة حامل في بيتها، شابة صغيرة منحولة؟ شفتوا جرى هذا على أحد؟ الضربات التي وقعت عليها ضربات حرب بالسيف بالسوط. المواضع التي ضربوها منها هاي مواضع كانت مقصودة. ليش يضربها في جنبها؟ ليش يطعنها في بطنها؟ ليش على ظهرها؟ يريدون إسقاط الجنين. محسن قتل قتيلا شهيدا، هذا اللي أخبرت عنه الزهراء، تريد أن تقطع نسله حتى الجنين يقتل. هذا النهج كله في كربلاء حدث. صورة أخرى